السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. قصة اليوم من مدينة ميامي بولاية فلوريدا الأمريكية، وهي المدينة اللي انولدت فيها بطلة القصة باربرا جين ماكل عام 1948. نشأت باربرا بعائلة ثرية، أبوها المليونير روبرت ماكل وهو واحد من أهم المطورين العقاريين بفلوريدا. من لما كانت صغيرة كانت باربرا بنت ذكية وبتتمتع بشخصية قوية، إضافة لأنها كانت شخصية محبوبة من كل الناس اللي بيعرفوها. بعد ما تخرجت من المدرسة الثانوية انتقلت باربرا لجامعة إيموري بمدينة أتلانتا بولاية جورجيا، وهنيك تعرفت على صديق اسمه ستيوارت هانت وودوارد. بعام 1968 انتشر فيروس اسمه إنفلونزا هونغ كونغ بعدة مناطق من العالم، وهالوباء أدى لموت أكثر من 1,000,000 شخص، وكانت الولايات المتحدة الأمريكية من ضمن المناطق اللي انتشر فيها الفيروس. انتشر الفيروس بين الطلاب بجامعة إيموري بشكل كبير، ولسوء حظ باربرا انصابت بالفيروس. والدة باربرا خافت على بنتها وسافرت من فلوريدا لعندها على جورجيا لحتى تعتني فيها بين ما تتعالج من الفيروس. حجزت غرفة بفندق صغير اسمه رودواي إن بمكان قريب من الجامعة، وقعدت هي وباربرا فيها. بالأيام الأولى كانت حالة باربرا الصحية سيئة، وبعد كم يوم تحسنت بشكل كبير وتجاوزت مرحلة الخطر. بس للأسف فرحتها هي وأمها ما اكتملت. شو اللي صار؟ بتاريخ 17 ديسمبر عام 1968 الساعة 4 الفجر كانت باربرا وأمها نايمين بغرفتهم بالفندق، وفجأة اندق باب الغرفة دقات قوية. صحيوا باربرا وأمها مرعوبين، مين ممكن يدق الباب عليهم بهالوقت؟ راحت الأم لتشوف مين، وقبل ما تفتح اطلعت من ثقب المراقبة بالباب وشافت إنه في شرطيين واقفين. ولما سألتهم عن السبب اللي جايين مشانه قالوا لها إنه ستيوارت هانت وودوارد صديق باربرا تعرض لحادث سير ومات. مباشرة والدة باربرا فتحت الباب ودخلوا الشرطيين على الغرفة، وبمجرد ما صاروا جوا سكروا الباب وخدروا الأم بمادة الكلوروفورم وقيدوها. بعدين قيدوا باربرا وخطفوها، طلعوها من الفندق وركبوها بالسيارة وراحوا فيها لمكان بالغابة بيبعد حوالي 20 ميل عن المدينة. شو السبب اللي ممكن يخلي شرطيين يعملوا هيك؟ بالحقيقة هن مو شرطيين، هن شخصين متنكرين بزي الشرطة. الشخص الأول هو جاري ستيفن كريست وعمره 23 سنة وهو المخطط للعملية، والشرطي الثاني هو شريك دوروث آيسمان شاير وعمرها 26 سنة وكانت متنكرة على هيئة رجل. جاري كريست كان عايش بفلوريدا وكان مخطط لخطف بنت بمواصفات معينة لحتى يطلب فدية من أهلها. كتب قائمة فيها البنات اللي فيهن هالصفات، وبالنهاية وقع اختياره على باربرا، وبقي عم يراقبها عدة شهور من لما كانت بزيارة لأهلها. شو هي هالصفات اللي المفروض تتوفر بالبنت اللي رح تنخطف؟ الصفة الأولى إنها تكون من عائلة ثرية لحتى أهلها يقدروا يدفعوا الفدية. أما الصفة الثانية اللي لازم تتوفر فيها إنه تكون شخصيتها قوية وعندها ثقة كبيرة بنفسها لحتى تقدر تتحمل الجزء الثاني الخطير من الخطة. شو هو الجزء الخطير؟ أخذوا الخاطفين باربرا على المكان اللي مجهزينه مسبقا لحتى يحطوه فيها، وهالمكان هو عبارة عن تابوت داخل حفرة بنص الغابة. تابوت مزود بأنبوب بلاستيكي موصول بفتحات تهوية لحتى يدخل الهواء على التابوت، وموجود بقلب التابوت أكل وعبوات مياه بتكفي لعدة أيام، إضافة لمصباح صغير بيشتغل على البطارية. حطوا باربرا بالتابوت وعطوها لوحة مكتوب عليها مخطوفة وصوروها. قالوا لها لا تخافي، لما ناخد الفدية رح ندلهن على مكانك. بعدين سكروا التابوت وحطوا التراب فوقه ودفنوها وهي عايشة. بالنسبة لباربرا كان اللي عم يصير معها كابوس بكل معنى الكلمة. سمعت صوت سيارة الخاطفين عم تبعد عنها وصارت تصرخ بأعلى صوتها بس بدون أي فائدة. مين ممكن يسمع صراخها وهي مدفونة بنص الغابة؟ اللي خلى حالتها تصير أصعب إنه بطارية المصباح انتهت بعد كم ساعة وما عاد شافت شي. ما كان طالع بإيدها تعمل شي إلا أنها تصرخ. أرسلوا الخاطفين رسالة لوالد باربرا فيها صورتها، ورسالة عم يطلبوا فيها فدية منه مقابل إنهم يدلوه على المكان اللي مدفونة فيه، وفي حال ما دفعوا الفدية رح تبقى باربرا بمكانها لحتى تموت.
الفدية اللي طلبوها $500,000، يعني حوالي $3.5 مليون حسب قيمة العملة بوقتنا الحالي. من ضمن الشروط كمان إنه في حال وافقت عائلة باربرا على دفع الفدية لازم ينشروا إعلان بصيغة معينة بالجريدة، بحيث لما الخاطفين يشوفوا الإعلان يفهموا الرسالة يتصلوا فيهم ليتفقوا على المكان اللي رح يتركوا لهم فيه الفدية. قرر والد باربرا إنه يدفع الفدية ونزل الإعلان اللي طلبوه منه الخاطفين بالجريدة. بنفس اليوم اتصلوا الخاطفين وحددوا المكان اللي لازم ينترك فيه المبلغ، وهالمكان هو بنقطة معينة جانب نهر. وفعلا عائلة باربرا نفذوا كل اللي مطلوب منهم، جمعوا الفدية وحطوها بالمكان المحدد. بس لما اجوا الخاطفين على المكان لياخدوها صار شي ما كانوا متوقعينه أبدا. لما نزلوا من سيارتهم وراحوا لياخدوا الفدية شافوا شرطة بمكان قريب، ففكروا إنه الشرطة موجودين هون لحتى يلقوا القبض عليهم، لهيك هربوا وتركوا سيارتهم. الشرطة كانوا موجودين بالمكان بالصدفة، ولما شافوا الخاطفين عم يهربوا اشتبهوا فيهم ولحقوهم، بس ما قدروا يمسكوهم. رجعوا لعند السيارة اللي تركوها الخاطفين وفتشوها، ولقيوا فيها نسخة من صورة باربرا وهي بالتابوت، إضافة لجوازات سفر الخاطفين وأوراق رسمية تانية بتخصهم. الخاطفين كانوا عرفانين إنه القبض عليهم مسألة وقت مو أكتر، وكان في قدامهم خيارين، أما إنهم يهربوا أو إنهم يحاولوا محاولة تانية لتسليم الفدية. روث قررت إنها تهرب مباشرة، أما جيري كريست فقرر إنه يستلم الفدية قبل ما يهرب. اتصل بعائلة باربرا وشرح لهم شو صار، وطلب منهم إنهم ياخدوا الفدية من المكان القديم ويحطوها بمكان تاني، وفعلا عملوا مثل ما طلب منهم، وهالمرة قدر يستلم الفدية. وبعد ما أخدها وفى بوعده واتصل بأهل باربرا وخبرهم عن المكان التقريبي اللي موجودة فيه. الوقت أبدا ما كان بصالح باربرا، لهيك اتصلوا أهلها بالشرطة ليساعدوهم بتحديد مكان التابوت بالضبط. وبعد مسح المنطقة قدروا يحددوا مكانها ويطالوها من التابوت بعد ما قضت فيه 83 ساعة كاملين. طلعت بصحة جيدة باستثناء أنها كانت عم تعاني من الجفاف. أثناء محاولات هروب جيري كريست قدروا الشرطة يلقوا القبض عليه قبل ما يطلع من ولاية فلوريدا، وبعد كم يوم بس تم إلقاء القبض على شريكته روث بولاية أوكلاهوما. لما سألت باربرا كيف قدرت تتحمل خلال الوقت اللي قضته لحالها بالتابوت، قالت إنها حاولت تقضي كل وقتها عم تتخيل إنها رح تقضي ليلة عيد الميلاد اللي كان بقي لها أسبوع واحد ببيتها مع عائلتها. ما كانت شاكة أبدا بإنهم رح يساعدوها. نجاة باربرا من الموت كانت من صالح الخاطفين لأنها أدت لأحكام أخف عليهم. انحكم على روث بالسجن لمدة 7 سنين مع إمكانية إطلاق السراح المشروط. بعد 4 سنين تم إطلاق سراحها وتم ترحيلها لموطنها الهندوراس. أما جيري كريست فحكم عليه بالسجن مدى الحياة مع إمكانية إطلاق السراح المشروط. بس قصة جيري كريست ما خلصت هون. بعد 10 سنين تم إطلاق سراحه وهو بعمر 33 سنة. التحق بكلية الطب وتخرج منها وعمل كطبيب لعدة سنوات. بعام 2006 تم إلقاء القبض على جيري كريست على قارب بالبحر وهو عم يحاول يهرب 14 كيلو من المخدرات، وبرغم السوابق اللي كانت عنده انحكم عليه بالسجن 5 سنين بس. أما باربرا ماكل فتزوجت من صديقها ستيوارت هانت وودورد عام 1970 وأنجبوا طفلين. استمر الزواج لمدة 43 سنة وانتهى بوفاة ستيوارت عام 2013. هي كانت قصتنا لليوم، شكرا على المتابعة. سلام.